السلام عليكم البنات، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو نتوما وليداتكم. وصافي جيتكم واحد الفيديو حتى هو متنوع. هنايا كنت كنجبد الحويجات بنتي باش نخرجوا هيدا ندورو شي شوية. صافي جبدت اللبسه هنايا والسفردينه والمقيبطات كما العادة وصافي والرويحه ديالها. صافي غنلبس لبنتي هنايا، غادي نخرجوا غنضربوا واحد الدويره ونتساراو شوية. وهل تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر، partage البنات ال partage، ودعموا هاد القناة وال like، الله يوقف معكم يا ربي الحبيب. ايوا صافي غنلبس لبنتي وها نتوما معايا. صافي هنا كنا خارجين كنضربوا واحد الدويره، غير واحد الدويره هيدا خفيفة وتسارينا، غير صورت لكم هاد القطع وصافي. ايوا صافي غنوليو للدار حتى هو ونديروا واحد العشيوي زوين. صافي غير العشيوي هيدا زوين، واحد الطويجن كيحمق يا سلام، معسل كيجي رائع الصراحة. ايوا صافي حنا هنا دخلنا للدار اختي، بدينا كنصايبو في الطويجن. ايوا صافي الطويجن جا غزال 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 غزال. صافي هنايا عملنا الدجاج ودرنا عليها البطاطا هيدا مقطعه، غنديرو عليه خيزو هيدا رقيق، ديك خيزو غير رقيق، والبصله ومطيشه والحاره من الفوق، ودرنا له العطريه كاملة. عرفتي جا واحد الطويجن بنين بنين، جا معسل، كيجي واحد الطويجن اللي حماق. ايوا صافي البنات كنبارطاجيو معاكم، وصافي ديكشي اللي كندوزوه في نهارنا كنبارطاجيو معاكم، شوية من هنا وشوية من لهنا وصافي. الا جيتي تصور كلشي ما تقدرش تصور كلشي. وصافي كنشاركو معاكم الحياة ديالنا وصافي. كل واحد كي يدوز نهارو، كل واحد كي يعيش النهار ديالو وصافي. الله يعطينا غير الصحيحة والسلامة وطول العمر يا ربي الحبيب، ويحفظنا ويحفظكم وليداتكم. ايوا صافي حنا قطعنا هنايا، قطعت الخيزو، قطعت البطيوطه، صافي در فيه مطيشه وفيها البصله، ونديروا له العطريه ونقليوه شي شوية مزيان، وغنديروا له المريقه ديالو ونخليوه يطيب. ايوا صافي هنا معاكم وكملوا الفيديو من الاول حتى الاخر. صافي هنا كنقطعوا الربيع، قطعنا هنا الربيع وقطعنا الثومه. صافي غادي نضيفوا له زويته بلديه وزويته رومية وشوية د المليحه وشوية د الخرقوم، شوية سكينجبير، شوية ديال الابزار، شوية د الخرقوم، شوية التحميره، شوية السودانية، العطريه كاملة نديروا له العطريه ونشحروه مزيان مزيان. عاد نمرقوه باش كتطلق ديك البنه، الطاجين كيطلق ديك البنه مزيان ملي كتشحروا ديك الشيء هايده على البوطه مهيله. صافي حنا كنضيفوا العطريه ديالنا كما قلت لكم، نديروا له نحركوه عاد نمرقوه. ايوا صافي حنا حركنا كما قلت لكم، حركنا عاد مرقنا زعما حتى كيتقلى مزيان، عاد كنمرقوه باش كيطلق ديك النسمه زوينة وكيطلق ديك البنه زوينة. عرفتي البنات كيجي رائع الصراحة من الطاجين ملي كيتقلى مزيان كيجي زوين الصراحة. تقليناه بخيزو بكل شيء، بالمطيشه والبصله بكل شيء. ها هو لا يطيب هنايا، ومن لا يطيب نشاركو معكم وتشوفوا كي لا يجي. كيجي الصراحة زوين، كيجي كيحمق. ايوا صافي هنا واحد الطاسه د الفروي اختي، وليداتنا داروا الطاسه بالفروي. ايوا جلسوا اختهم تغداو قبل منا، داروا عرفتي الطاسه بالفروي. والله الا البنات ايوا هادشي اللي كاين. صافي هاد الطاجين ديالنا هو هذاك شاركناه معاكم، وليداتنا هم داروا الفروي كياكلوه. ايوا صافي اللي كان المهم كنشاركو معاكم. نمشي نشوف الطاجين ديالي واش طاب ولا مازال، ونشاركو معاكم اللي يطيب وتشوفوه كي جاي البنات، جا مع السل وكيجي رائع. صافي ها الطاجين ديالنا هنا طفينا عليه يا اختي، جا عرفتي زوين زوين زوين، جا ملبي، جا كيحمق ما شاء الله. الرويحه ديالو كتعطي من برا. ايوا هذا هو الفيديو ديالي ونتمنى يعجبكم.